والله ما نتحركها من هنا. اي قول كلمة سي فيصل، قول. امنوا لنا ثنيه. قول خويا. لا، ما عندي ما نقول، انا ما عندي في دورية ولا قلت لكم. علاه، قول كلمة اخويا، قول كلمه، ما يسالش. باش نقول لك. هذا وقعنا اخويا، هذا وقعنا هذا. انا كنا في راديو، انا كنا في راديو Méditerranée، invité انا واخويا فيصل الرياحي. هاي الحالة اخويا، عرضونا des apaches. كيف كيف هم الناس هاك تشوف. des apaches عرضونا اخويا، هاو الحجر وهاو الجيتار هاو العالم. هذه بلادنا، هذه هاي. بالله فيصل، بالله شعرها لا، شعرها لا جبت في راسه. هاي حاجة بجنبي. وين؟ جنبي. وين؟ روحت. فانا niveau، نحن تو niveau حي النور، ها في حي النور ها. تحت القنطرة نتاع والله لا، كان يموت هو، كنا نموت. يا ودي كان ما ديماريتش تصور انا في نحن في خبر شو اسمه. كان ما ديماريتش. اكل وقفه في بقعتها وال démarrage في بقعتها. لو كان كمل معاهم راهو قتلنا ثلاثه. وقت اللي يكمل يهربوا هم، ولاد حرام، ينكسروا، يتنكروا، لا يتنكروا. هذه كان جربوا عندي انا. لا، البلار مكسر. كسروا لك زاد كرهبه. ما عادش يحسبوا، شافوا وقت. بالنسبة للمسافه تاع حي النور، عاد سكروا كياس، عاد كياس، وبعدين متضررين، بعدين برشا عدد تاع كراهب متضررين. ربي يحبنا وكهو. لا، كان وقفنا اخويا، ريت تليفوناتنا وعالمنا وحياتنا كلنا هاي مشينا. ميت انا، كنا نموت. هذا راس، تفضل تفضل تفضل. نحن ماشيين للغاية معناتها ضد الارهاب، هكا فنانين زعما. نحن حوالينا. ها يغلب ربي على الفلسطين. اي لا توصلهم ولا لا توصلهم يا خويا، لا توصلهم. هذا وقعنا اخويا، هذا يا خويا وقعنا 2015 2016، هذا هو جون. اسمع ليك عمر.